السلام عليكم الخوت. دابا غادي نمشيو ليوزين موديل سيريالايزر بروجي او بي هنا في سيريالايزرز. هادشي كامل نحيدوه، هادشي كامل غادي نحيدوه. علاش؟ حيت غادي نخدمو بموديل سيريالايزر. الموديل سيريالايزر تيكون لنا عيط لهذا بحال هكا سيريالايزرز موديل سيريالايزر. تيقول ندير هاد الكلاس اللي هي ميتا، سمي الموديل ديالك هو ارتيكل، والفيلدز مثلا اي دي تايتل، هنا ديسك، ثم هنا created at. دابا نمشيو للفيوز هنا ونامبورطيو شي لعيبات، مثلا هادو كاملين نديرو لهم امبورت. HTTP response JSON response CSRF ديال السيكوريتي، البارسر جيسون بارسر، المودلز نبدلوها الارتيكل، و سنيبت سيريالايزرز مشات مكتوبة سنيبت هنا، تكون مكتوبة اب ولا خاوية بحال هكا حسن. سيريالايزرز نخدمو ارتيكل سيريالايزر. دابا امبورطينا كاع الشغل ديالنا. دابا الخوت نمشيو نصايبو واحد الفونكشن اللي هي سنيبت ليست، ولا نديرو حنا ارتيكل ليست، نكوبيوها كامله، ما نحيدو هاد السي اس اف، ما نخدموش بيه دابا هاد الساعه هادي. اوكي شنو عندنا هنايا؟ نحيد سنيبت، نديرو ارتيكل ليست مالها. اذا كانت عندنا الميثود get نشدو لي زارتيكلز، ومن لي all article object all ياك يعني يولي عندنا واحد سيريالايزر انطلاقا من هادوك لي زارتيكل كامله ماني تو ترو، وهادشي كنا هضرنا فيها في الاول باش تجيب بزاف ديال السيريالايزرز. جيسون ريسبونس سيريالايزر داتا سيف فولس، حيت حنا يلاه بادين ميمكنناش نديرو سيف تو ترو، تنتاكدو بلي داكشي جاينا ناضي. هادي وحده. الا كانت عندنا الميثود كتساوي بوست مالها ديك الساعه نبارسيو، واش نبارسيو ريكويست ياك سنيبت سيريالايزر لا ارتيكل سيريالايزر. الا كان سيريالايزر فاليد نديرو سيريالايزر سيف. الا كان ريتون جيسون ريسبونس داتا ستاتيك كتساوي 201، هادشي الا كان صافي داز مزيان نريتورني واحد ستاتوس ديال 201. اما الا كان غلط نديرو انا بلا ما نديرو صافي كنديرو نيشان غير ريتورن جيسون ريسبونس سيريالايزرز دوت ايرورز كامله اللي كيحملها هذاك الاخطاء كامله كنرجعوها، ومع ستاتيو 400. يعني كاين خطا في الريكويست ماشي في السيرفر.
اوكي الخوت. دابا الخوت غنمشيو لدوك الايرز اللي غادي يكومونيكيو ما بين الريكويست وما بين الفيوز. شنو نمشيو نديرو؟ نمشيو نكريو واحد الايرز هنا في ابي، نديرو نيو فايل، نيو بايثون فايل، ونسميو URLs. مزيان. دابا شنو غادي نديرو؟ كاين واحد URLs كاينين في الابليكاسيون، فين كاينين كاين هنا. هما هادو، غير هو هنا كاين امبورت ياك، هنا نديرو امبورت include صافي. غير هنا غنجيو نكملو الخدمه هنايا بحال هكا باش نبقى عاقلين عليها. نديرو هنا، ولكن غنجيو هنا هادشي كامل غناخدوه نحطوه في الايرلز. علاش لا ناخدو حتى الكومونتير، علاش لا، باش يذكرنا حتى هو اكثر. نحيدو هنا الانكلود، نحيدو امبورت ادمين، نحيدو هنا الادمين، نشوفو هنا شنو عندنا. نديرو هاد لي بات هادو مثلا، نديرو هنا مثلا articles، هنا غنعيطو الارتيكل ليست اللي كاين في هنا ارتيكل ديتاي. واخا مازال ما عندناش الارتيكل ديتاي اصلا، ارتيكل ديتاي حتى ما عندناش، نجي نكومونطيو هنا صافي مزيان. هنا شنو علاش عيط؟ عيط لهذا، ايه خاصنا articles import views. مزيان. هنا نبدلوها بطريقة احسن، from dot views import article list، ونحيدو هاد الفيوز بحال هكا، وغادي نحيدو بحال هكا. مزيان. دابا غنرجعو الايرز اللي كاينين هنا، غادي نديرو هاد الباط الباط اللي هو هنا. شنو كيقولنا؟ include snippet earls. هنا snippet نسميوها مثلا ابي earls. المهم دابا غادي اهم حاجه هي نتاكدوا واش عندنا شي خطا ولا ماشي عندنا شي خطا. عندنا اخطاء بزاف. اجي مثلا حيت كاين الاخطاء تيبقاو ملي كيخطا السيرفر كيدير الخطا وصافي تيحبس، فهمتيني؟ لذلك مثلا ملي كتصحى ما كيرجعش هو يعاود يخدم، حتى كتخدمو نتايا مانيوالمون. نجيو مثلا هنا السيرفر، اش تيقول لينا؟ كيقول لينا انا كيبان لي داك الخطا اللي قال لينا ممكن نصحوه بهكا. نمشيو مثلا هاد الايرز هادي نكتبو هنا articles
ارتيكلز نديرو واحد سلاش ولا بلاش، نديرو سلاش علاش لا، نديرو سلاش ونجيو هنا نخليوها خاوية بحال هكا. نشوفو مثلا واش كاين شي خطأ دابا. مازال كاين الخطأ، مازال كاين الخطأ، ولكن مثلا إلا درت هنا، جيت هنا درت بحال هكا ارتيكلز، غادي يعطيني بلي تيجيب الارتيكلز ودي شي حاجة زوينة وكيجيبهم جيسون. واهم حاجة اللي كنلاحظو هنايا بلي كاين جوج ديال لي زارتيكل، ودي شي حاجة زوينة، حنا اصلا صايبين جوج ديال لي زارتيكل. وثاني حاجة اللي كنلاحظوها اللي هي زوينة هو التايم. التايم جانا اوتوماتيكمون ملي خدمنا بالموديل سيرياليزيشن، ودي شي حاجة واعرة بزاف. والاي دي الا لاحظتو اي دي حنا ما خدمناش بالاي دي كاع، ولكن هذا تعطى اوتوماتيكمون في الموديل. مثلا هنا فين ان موديلز بحال هكا، شو تايتل ديسكريبشن كرييتد اس، ناضي ولا ما ناضيش؟